سلمي على كوزين. مالين فقيه بن صالح. تحية مالين فقيه بن صالح. هاي من هنا لميلانو. لا كندخل انا على انستغرام كيطلعوا اليوم فقيه بن صالح، فقيه بن صالح، فقيه بن صالح، عمري ميلانو بريشيا. وهو سميتو ولاد يوسف. ولاد يوسف بزاف. شوف شنو المعلومات. شارع الحسن الثاني. هذا شارع حسن الثاني. كنت واحد المرة لواحد ال pâtisserie عندهم هذاك الشيء واعر، ولكن شكون اللي عقل عليه؟ Proprio qua, questa zia qua, questa via qua. Sì, هذا هو الشارع الكبير. هذا هو اللي معروف، هذا هو شارع الحسن. Guarda, guarda محمد امين gonfiabili, guardi, guardi حق اللي قلت لي. Guarda, guarda, guarda اللعب. Guarda che anche البارح ملي كنا في بني ملال وقرت وليدي. كنت في البجاعات دايرينو، هادو دايرينو في البجاعات في العشية تيكون. عمرنا ما شفناهم، ما عمرنا ما خرجنا في البجاد اصلا. والله الا الله يستر، والله الا ما عمرنا ما خرجنا الحقا في بجاد شي عشية. مشيت تزوري شي ما بغيتيش وانا نعقب. Ma sì che siamo usciti. لا لا هادشي كاع داروه عندك دابا دي عامين باش ولاو دايرين فيها الالعاب في الساحة. بابا ونص. اي فاتح، حنا كنمشيو كاع للمدن ومدينتك انت ما درنا فيها. بابا شتي بابا انت ما مزيانش. Italiana. Con la targa italiana. وصافي هنا البنات وصلنا في العشية، صبنا ماما موجده العشاء الله يخلف عليها، درت لي انا الدجاج حيت عارفه انا عزيزه ليا الدجاج محمر، ونسيبها يا اختي درت ليه الشوا حيت خلات لينا حتى حنا حقنا ديال العيد الله يخلف عليها. ايوا كل واحد ودرت ليه خاطره وصافي. المهم انا ما شاركت معكم الاطباق اللي كيعجبوني انا، وراكم عارفين صافي شنو نتوما مالين الخير، كل واحد خيره في دارو، احنا كنشاركو معاكم وصافي. صافي وعرقناهم فينا لينا اللي خلا واحد تاع الصباح، ونشارك معاكم الغد ليه ونعرفكم بمدينتي، وتنتوما كتبوا لي منين نتوما منين كتفرجوا فيا. وشكرا كاع البنات اللي رحبوا بيا في بني ملال وفي خريبكة، لا يخطيكم الله يحفظكم والله العظيم. خريبكة انتوما اللي بتعاندوا معانا. صباح الخير البنات، شو انا فين صابحه؟ يلا اللي عرف هادي واخا تقصروها عندكم الموتور، قصروها قصروها. يلا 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 سراغنا بانو. انا اختي في مدينتي، انا صابحه في قلعه سراغنا، صابحه نقلب على الشفنج. غادي اختي عند مول الشفنج عندك. ولكن تخلع كيخلعوني بسوقانهم. انا اختي غادية صراحة نقلب على الشفنج، حيت ملي جينا من المغرب، ملي جينا من طاليان وحنايا ما لقيناش شفنج، حيت كما قلت لكم تبارك الله وصلاة عم على قبل العيد مسدين مسدين كلشي، انا باقيين كلشي مطلقين. ولكن دابا راه الصباح بكري والله ترى راني خارجه ببيجامتي. اختي غادي نقلبوا على مول الشفنج، قلب على مول الشفنج بيت الشفنج. وخليت ماما جابده البطبوط ودايره البغرير، لا بركة الشفنج فيها، خليهم باش ياكلوا الشفنج. بغينا كومير صافي، خاطر الكومير جاني تبدل حتى في المغرب. ش الفطور عاد شوف، شوف الحرشه والمسمن، الخير موجود يا ربي اللي تشهيتيها خير موجود. هيا باقا الدنيا كتصفر. المهم ايوا اختي يلا يلا السرغينيات الحادقات بانو بانو بانو، شكون اللي هي سرغينيه بحالي؟ انا اختي جايين ضاربين 150 كيلومتر من بلاد راجلي لبلادي، على قلة العيالات في دواكم مستمرة. ايوا خويا الزين والغرابه، شتي ها اللي كنقول لك. انا عارف انا شتي راه هما راه مدرمين، عارف راه غاديين، عارف شي حاجة وحده عادية. انا ما عندي ما نحضر نمشي الطاكسي نهنى راسي. لا لا ما تخاف والو، عارف عندنا الكوتشي. ها شوف الكوتشيات، شوف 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 شوف، شتي الزين والمسران تلاين جابك 150 كيلو. 150 في المغرب بحال طريتشيتو في الطاليان. سبحان الله العظيم. شوف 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 انت خويا ما عرفت شنو هو هذا. اوتيل الزاوية. انا كل راني ما عارفاش مدينتي. حيت انا راني كاع ما كابره فيها، راني ضعيفة. راه سرغينيه بلا سرغينيه كيبقى الاصل وصافي. لكن سبحان الله تجي المغرب وما تمشيش لبلادك بحال ما مشيت، بحال ما جيتيش، كتحسي بواحد الاحساس ماشي شكل. باقا الدنيا خاوية. ها حتى العشية ان شاء الله نخرج. يلا اختي مشيو الفطر باش نمشي للحمام، نمشي للحمام واخا الصبح البرد، صبح الضباب. شو اختي الحمامي، ش ش ش ش ش تبارك الله. نعطي لولدي. شوفوا مالين المغرب، سبحان الله العظيم. هادشي باش كيعجبني انا المغرب. ها ذوقوا بقى فيه الحال. شوف جينا عند مول الشفناج ما لقينا الوحيد في المغرب كامل لقينا. شو ها سمعني حامله، شو مسكين، شو سبحان الله العظيم. يعني sono senza parole اللي خلاوها طاليان. بدات البارح. الشفنج ها امال حنا راه فطرنا الفطور الاول عند مول الشفنج، قال لي راه حامله، وباي مسكين عطاني كاس ديال اتاي وعطاني جوج شفنجات. قلت ليه سبحان الله العظيم هادشي باش يعجبك المغرب. في الطاليان على كرموسه حلفات ليا تبيع ليا، قلت لها بيع ليا باش ما بغيتي. هوتي لا في الطوموبيل مسكين والله، حتى في الطوموبيل عجب ليا كاس ديال اتاي وجوج شفنجات. قلت ليه سبحان الله كيبغيو الاجر. ها جبنا 2 كيلو. احنا خرجنا ركبنا في الكوتشي. ها 1 2 3. راني فرحانة ماما. Sì. فرحانة ماما. قلت sì. امشي يا اخي. كاين الشمس. رايان قول سلام. لاباس. شوف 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 خير صدرتي. شوف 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 الريحة بعدا تاع الديسير راه كيحمقني انا هنا، كيشهي. شوفوا كروستي فين مركبينها. ها انت اختي، ها انت، انا عاود بيدير لكم موسيقى زوينة. شتي فن، ولكن هذه ثقيلة ثاني. هذاك الصغير راه. واعر. السلام عليكم. يقولي على السلامة. صورك معاه مونيكا زيد. ما doppio ماما. اجواء ديال الطعريجه. يلا يلا دير الشطه. يلا شدرة شدرة زقاو. يلا حطوا صافي بركة. متي دايرين. اسمع الدراري، اسمع. ملي كتقعدوا، عرفت ملي كتقعدوا والجلد ديال حولك. يلا حط، يلا بركة. بركة برافو. وصافي هنا ديت الدراري لعبوا شوية. شنو نقول لكم، اي ساحة كاينه في القلعة دايرين فيها هاد gonfiabili، دايرين فيها les giostre، دايرين فيها اللعاب. هادو البنات 5 دراهم، كاينين هادوك giostre فين ركبت هارون 7 دراهم. يعني صراحة يعني زوين per carità، يعني داكشي زوين والوليدات كيفرحوا وكلشي، ولكن اللي هو ما في حالو شوية صعيب على باش يخرج هو وليداتو. ايوا الحمد لله، الله يرزق كل واحد وصافي. هادشي اللي نقولو. المهم دايرين داكشي زوين صراحة، كاين ما يدار، كاين ما يتشاف، كاين ما يتكال، يعني الاجواء رائعة. داكشي اللي يعني ناقصنا حنايا، وداكشي اللي كيبغي لينا خاطرنا وخاطر وليداتنا الصراحة. ولكن اللي عنده 2 ولا 3 يعني كتبان لك 5 دراهم مربانا حنايا، حيت موالفين هكا في ايطاليا هاد اللعاب costano يعني 3 euro biglietto، 2,50 euro، يعني مربانا حنايا جينا 5 دراهم، شي حاجة اللي هي قليله. ولكن بالنسبة للبنادم اللي في المغرب اللي ما خدامش وداكشي شوية قويصحه. اللي عنده جوج ولا ثلاثة الوليدات شوية كويس هاي ولا رزق كل واحد وصافي. بابا تقعد تليفونك كتيتا. ما voilà. 1 درهم واللي تعلم 1 درهم. 1 درهم 1 درهم. اقول يلا قول ايش تعلمت يلا. صافي نعمر لك كروس انا. صافي تعلم 1 درهم برقوق برقوق برقوق. 10 centesimi.